vraiment l'un des textes, c'est page, excusez-moi, c'est page 97. C'est à page 97, et c'est vraiment l'un des textes qui parle de cette dualité en nous, entre soignants et entre êtres humains. Mécanique ventilatoire qui déraille, assistance respiratoire qui s'impose, gestes mécaniques qui s'enchaînent, moments d'absence qui se succèdent et où l'on oublie qui a fait quoi et même à qui. Poser un pied devant l'autre, suivre notre instinct ou, si vous préférez, faire confiance à notre jugement, trier, réguler, nous battre et accompagner, nous décourager, puis recommencer. Dans la logique d'une guerre inédite, ceux qui mourront sont vite repérés. Avons-nous le droit de choisir? Est-il permis de ne plus espérer? Je vais vous lire les mots bleus. Les mots dans toute leur puissance, les mots et toute leur splendeur. Les mots et leur pouvoir, tantôt obscurs, tantôt lumineux, en ces jours terribles, plus que jamais menaçants, plus que jamais angoissants, je cherche autour de moi des mots qui apaisent. Peut-être devrais-je les écrire moi-même et fendre ces terres suffocantes. Le règne des mots, en ces temps incertains, fait de nous tous des magiciens. Je noircis des pages blanches, apprentie sorcière à mes heures perdues. Les mots qui brûlent me sauvent de vie. Je me sens débordée, je suis en crue, mon âme toute nue et la tête pleine. Je ne connais de repos que lorsque je dépose quelques mots sur ce cahier béant. Je ne sais pourquoi cela me semble si important, cela me semble si pressant, cela me semble si urgent. Le besoin d'écrire est oppressant. Par mes mots je m'effraie et par mes mots je me calme. السلام عليكم. سميتي أحلام الشعيري. عاد كتبت واحد الكتاب اللي سميتو لو طون ترافيرسي. واحد الكتاب اللي هو فيه واحد النصوص شعريه بالفرنساويه تنقولوا سي اون écriture en vers libre. C'est pas une poésie qui est formelle, classique. C'est une écriture qui est libre et استعملتها باش نهضر على كيفاش عشت انا هاد العامين اللي عاد دازت مع هاد الوباء، مع هاد الكوفيد. الوغ في الاول انا ملي بدا هاد الوباء كنت في الدار، كنت عاد ولدت، زادت لي واحد البنيته، وانا طبيبه ديال التخدير والانعاش. دونك لا سبيسياليتي ديالنا بحال اللي تتعرفوا تقاست بزاف بيان سور من الناحيه ديال هاد الوباء. اي في الاول دونك عشت لاريفي ديال هاد لا بانديمي، عشتها في الدار بواحد الاحساس ديال عاد ولدت باغا نجلس في الدار، باغا نمشي نخدم. كان فريمون واحد الاحساس كان شويه صعيب، وتنقلب على الطريقات باش نحس باللي تنشارك مع لي كوليك ديالي، مع الاصدقاء ديالي. بعد ملي جات الموجه الثانيه في المغرب، كنت انا بديت ديجا كنكتب هاد النصوص، ما كنتش عارفه شنو غندير بهم. كنت بديت كنكتب واحد شويه في الدار وباش نعاود على الاحساس ديالي، على لي زيموسيون ديالي، على essayer de comprendre ce qui se passe au niveau من ناحيه de la société ديالنا، لا من ناحيه de la spécialité ديالنا، لا من ناحيه ديال الانسانيه ديالنا. ملي بدات لا دوزيام فاغ في لوبيتال، جاتني واحد الفرصه زوينه باش نمشي نخدم في لوبيتال، باش نعاون في الانعاش ديال الكوفيد. وخديت هذه الفرصه، وكانت واحد الاكسبيريونس فريمون قويه بزاف ديال الناحيات. وهاد لا بيريود هادي دونك غنقولوا بحال دابا من جويي حتى لسبتمبر، يمكن هي لا بيريود اللي كتبت فيها اكثر النصوص اللي غتلقاو في الكتوبه ديالي. وتنهضر بزاف على هاد ليكسبيريونس، كيفاش عشناها حنا ك pas tellement كاطباء mais vraiment كبنادم، êtres humains. واخا اطباء كاملين بينا حسينا بهاد الجنب الانساني ديالنا هو اللي احتاجينا
نديفلوبيوه ونخمموا فيه ونخمموا في العلاقه ديالنا مع العائلات، نخمموا في العلاقه ديالنا مع المرضى، نخمموا في العلاقه ديالنا مع الموت. وهذا الشيء اللي كنقول لكم يمكن يجعلكم تظنوا بلي هذا الكتاب كتاب على الطب ولا الاطباء نهائيا. هذا بالعكس، هذا كتاب بوتيتر باش نقول للناس يمكن نتوما ما كنتوش عارفين شنو كان واقع في ذاك الوقت ملي كان عندكم شي واحد مريض ولا ناعس ولا، ولكن ها حنا راه كان هاد الشخص راه كانوا معاه الناس اللي حاولوا يرافقوه بإنسانية، حاولوا يرافقوه بكرامة. اي بوي كاين نصوص بزاف اللي هما ماشي على المستشفى نهائيا، اللي هما على انا كأم، انا كشخص، انا كمغربيه، انا كيفاش افتخرت نرجع للمستشفى ديالنا، انا كيفاش كنت مفتخره نكون مغربيه في هذا الكوفيد، وكيفاش تعاملنا مع المرضى ومع الناس ومع العائلات. لو كانوا بزاف ديال الحوايج، وانا نتمنى دابا هاد الحاجه اللي انا بغيت نوصل للناس ان شاء الله توصل لهم، ويكونوا شي ناس اللي ملي غيقراو شي نصوص غيحسوا باللي شي واحد دار داك الكلمات اللي كانوا باغيين يقولوا، شي واحد شاف باش كانوا تيحسوا، شي واحد فهم شنو كانوا تيحسوا به، وهاد التجربه عشناها كاملين مع بعضياتنا.